لا تقول لي سيراميكا ولا بنفيكا. الاهلي بيقدم مزيكا. ايه الجمال ده؟ ايه الحلاوه دي؟ والله العظيم بسم الله ما شاء الله، خمسه وخميسه في عين اللي ما يصلوا على النبي. خمسه وخميسه في عين الحاقدين والحاسدين على اداء النادي الاهلي رغم ضغوط المباريات. خماسيه النهارده. تقدر تقول لا الكبير كبير. تقدر تقول الخماسيه دي تقدر تعرف منها اللي بيفوز بالعرق وبالخبرة وبالمجهود، وبين اللي بيحتاج إلى احتواء. الحمد لله. من وسام اوعى تنام، من حسين دور عليه انت فين. طاهر الطاير. والله العظيم يا جماعة فرحة ما بعدها فرحة. النادي الأهلي النهاردة في أولى مبارياته في الدوري المصري، عنوانه بيقول لكل منافس جاي اللي هلمحه همرجحه. واللي بيستهتر في وسام بنقول له اوعى تغمض وتنام. ده ابو علي، الحته البيضه، الحته اللي جوه النظيفه. كل الناس كانت بتقول لك بالسيراميكا راكب الاهلي الماتش الاول. سيراميكا فرقه محترمه، والله العظيم من وجهه نظري اقوى من العين الاماراتي واقوى من الزمالك. سيراميكا اهدرت 3 اهداف مؤكدين، ولولا براعه محمد الشناوي قلب الاسد ربنا يحميه كان زماننا استقبلنا من ال3 انفرادات على الاقل هدف ولا هدفين. لكن هي دي الكوره. الاهلي يسيبك تنهك نفسك، تجهد نفسك، تجيب اخرك، ويبدا النادي الاهلي في الشوط الثاني يدلعك ويفرقعك. ده النادي الاهلي. اوعوا في يوم من الايام تقولوا انه لعيبه الاهلي عاله. ده لعيبه رجاله، لعيبه معاهم مدرب معلم بيعرف ازاي يستهلك طاقة الفرقة اللي قدام منه بعد الدوري لسه طويل، وبعد كده يعرف ازاي يغير لك مجريات المباراة بين الشوطين، او على الاقل في اخر نص ساعة. النهاردة يا جماعة كل لاعبي النادي الاهلي بلا استثناء شرفوا، شرفوا واثبتوا. ويعني مش عايز اقول اخذوا العين بالمعنى الاصح. ليه بقى؟ الناس كانت بتتريق على امام عاشور ويقول لك ان ناصر ماهر الناحيه التانيه برقبه ما اعرفش مين. ادي ايه رايك في الاسيست؟ ويا سلام لو كان جاب الهدف وما تسرعش والرعونه اللي ظهر عليه في اخر كام ماتش. ده امام عاشور. ده اللي ان شاء الله هتكون بصماته مؤثره في الماتشات القادمه. كل التحية وكل الشكر لجمهور النادي الأهلي العريق اللي لم ولن يهدأ طوال 97 دقيقة. هتاف مع إمام، تحية للاعبين. لا لا، ده جمهور والله صعب تلاقيه، والله صعب تعوضه، والله صعب تشوف زيه. ده جمهور تقدر من خلاله تعمل اي حاجة بالابداع وبالروقان. مش جمهور متعود يشتم لعيبته وقت الهزيمة وانه ينافق لعيبته وقت الفضيحة والكلام ده كله. لا، جمهور الاهلي اعظم جمهور في الكون. فمليون مبروك. 3 نقط بدون احتواء، 3 نقط مفهومش صياح، 3 نقط للي عايز يتعلم ازاي يجيب ال3 نقط. مليون مبروك للنادي الاهلي. وحبيت بس اقول كلمتين بما اني واحد من مشجعي النادي الاهلي اللي يعني شاهدوا المباراة واعطوا درسا قاسيا لسيراميكا كليوباترا مع احترامنا لكامل اليوم ومدربهم المحترم ايمن الرمادي. لان النادي الاهلي بمن حضر الاهلي بيفرض شخصيته على اي حد، لان من حق النادي الاهلي انه يحافظ على لقب الدوري اللي دائما وابدا تعود على الدفء داخل احضان الجزيره. وزي ما جمهور النادي الاهلي قالها كده كده يا زمالك، الدوري في الجزيره تعمل فيها بطل وانت بتاع بليله. ده اللي الجمهور قاله، ده اللي الجمهور قاله. والرسالة إن شاء الله هتوصل دائما وأبدا من خلال أعظم جمهور في الكون. انتظرونا. سلسلة الدوري طويلة، ولكن أهم حاجة ربنا يحفظ لعيبتنا من الإصابات. علشان العين بس، العين. الناس اللي كانت بتقول على حسين الشحات، ادي جرية حسين شحات بتاريخ اللي بيجيب لكم ركلات جزاء وبتقولوا عليه معرفش ايه. وسام ابو علي اللي بتتريقوا عليه يعني الهدف منه بالقهطوره. اسم القهطوره مش الاسطوره. النانسي بتاعكم.
مش عايز اتكلم كتير، وخلينا رياضيين وخلينا حلوين، بس حبينا بس نقول للي ألستم طويلة ده النادي الأهلي. انتوا مين؟ بشكركم جدا، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.